الاكتشاف المبكر عن مشكلات بالكلام عن طفلك بيكون مفيد حتى لتطوره مستقبلا. مشكلات الكلام هي مو بس بتترك عقبات بالتواصل، كمان بتترك عقبات اجتماعية ونفسية وحتى دراسية. هاي المشكلات ممكن تنشأ عن طفلك إذا كان هو بيعاني من صعوبة بالتعبير عن نفسه. بهذا الفيديو بدي جاوب على أسئلة متعلقة بمهارات الكلام واللغة وتأثيرها النفسي والاجتماعي عن طفلك. شو ممكن أنت تعمل؟ بس ابقى معي. السلام عليكم، مرحبا، أهلا وسهلا فيكم جميع. ما بنستطيع إنكار أهمية اللغة والكلام لتنمية مهارات طفلك النفسية والاجتماعية. عن طريق التواصل طفلك بيعبر عن نفسه وعن فهمه للعالم اللي هو عايش فيه. وجود عنده صعوبة باللغة والتواصل بتعيقه يعبر عن نفسه وأفكاره وملاحظاته عن هذا العالم اللي هو عايش فيه. طفلك إذا كان صندوق اللغة عنده ما هو متطور، فعنده هاي الأفكار والملاحظات في ذهنه، بس هو بيشعر أنه هو غير قادر يعبر عن نفسه ويجعل من نفسه مفهوم للآخرين. منشان هيك هو ممكن يعزل نفسه إذا كان عنده تأتأة أو حبسة أو مشاكل تانية، وينسحب وما يشترك باللعب مع أصدقائه، يتجنب التحدث بصوت عالي أو يختصر الكلام مع الآخرين. مشان هيك منلاحظ أنه من الأعراض صعوبة تعبير طفلك عن أفكاره بوضوح أنه هو ما بيتحمل الإحباط وبينفجر بالغضب والعصبية وعنده خجل زائد. أكيد بالمدرسة الكلام وبعض طرق الخطاب والإلقاء هي مهمة للنجاح الدراسي، وخصوصا أنه القراءة والتعبير اللفظي هي مهمة لعملية التعلم. وقت طفلك بده يبلش بالدراسة بده يصير يراقب محيطه، بده يلاحظ الاختلاف مع زملائه. ممكن إنه هو يحبط إذا هو اكتشف فرق كتير كبير بينه وبين زملائه، وللأسف الرفض والمضايقة من زملائه بده يأثر على دراسته ويزيد عزلته ويبتعد عن المواقف غير المريحة، أو بده يصير على مبدأ هو بيعطي طاقة وجهد مثلا للجانب الاجتماعي، وبالتالي ممكن يضعف عنده تركيزه الدراسي. إذا شعرت أنت كوالد إنه الكلام واللغة، يعني فهم طفلك للغة أو قدرته على التعبير بالكلام، عم بتأثر بشكل سلبي على قدرة طفلك إنه هو يكون سعيد وفرحان ومشارك بالحياة اليومية، لازم تبحث عن السبب والحل والتواصل مع المختصين. إذا كان طفلك بيعاني باستمرار بسبب مشاكل بتعلق باللغة والكلام وما عم يحرز أي تقدم، فمهم التدخل والبحث عن المساعدة المناسبة إلك ولطفلك. طبعا في حال وجود مشاكل بالسمع أو عنده قدرات عقلية منخفضة أو عنده أحد اضطرابات طيف التوحد، فهذا بيختلف عن وجود فقط مشاكل بالكلام والنطق. أكيد في اختلاف بين الذكور والإناث بالقدرة اللغوية، وحتى الاختلاف البسيط بين الأطفال أو مثلا بين طفلك والأطفال يلي هن بنفس عمره، والمقارنة معهم ما بيعطي دائما إشارة أو علامة بتدل على وجود مشكلة. لحتى أنت ما تغرق بالشك والقلق، وتتأكد تواصل مع المختصين والمعلم والعاملين مع طفلك والأطباء المؤهلين لحتى تتشاور معهم وتاخذ النصيحة للناحية المستقبلية والتطورية لطفلك. بيكون هذا الشيء مهم، وبتعرف بهالحالة شو هو مناسب وشو هو غير مناسب، وبتكتشف المخاوف وبتحددها بالضبط. أكيد طبيب الأطفال بيعطي تشخيص أولي وطرق للعلاج في حال كان في مشكلة بالسمع، أو مثلا عنده مشكلة بعضلات الفم واللسان والحنجرة، أي أعضاء النطق. وبنفس الوقت هو ممكن إنه يساعد إنه هو يعرفك على أخصائي نطق ولغة وتواصل حتى أنت تتواصل معه. وحتى حاليا بعض أخصائيين اللغة عن طريق النت، باعتبار النت أصبح نوعا ما متوفر، فهن عم بيقدموا الدعم للأسر بكورسات تدريبية عن بعد حتى يدربوا طفلهم، والأخصائي بيبقى هو مشرف وبيبقى متابع، وهيك بيصير في قدرة على العمل بشكل مريح وآمن لحتى تعزز أنت إتقان اللغة والكلام وحتى تضبطها عن طفلك. بالنهاية أنا بحب أقول البدء باكتشاف وجود مشكلة بالكلام أو اللغة عن طفلك بوقت بكير بيكون أفضل من الكبر بوقت لاحق، لأنه مع الكبر هذا الأمر بيتطلب جهد وتدريب مكثف لحتى أنت تضمن تغيير سلوكيات النطق القديمة يلي اكتسبها طفلك خلال وقت طويل مر. فهو مثلا إذا كان عن طفلك تأتأة، فممكن أنه هو ما يتخلص منها صح تماما، بس ولكن من خلال التدريب أنه هو ممكن يقلل التردد والتوتر
بيكون في عنده فرصة جيدة لحتى هو بالإضافة إنه يتعلم يتجنب بعض الكلمات اللي هو عم بيوقف عندها، ويحسن تواصله بالعين ويزيد ثقته بنفسه ومعرفته بمشكلته الخاصة بكلامه. مشان هيك مشتركي قناة الكرام، إذا عندكم أسئلة متعلقة بموضوع الحلقة أو عندكم أي سؤال أو استفسار، يا ريت تكتبوا لي إياها أسفل هذا الفيديو في خانة التعليقات. ولا تنسوا تشاركوا الفيديو مع المهتمين وخليني كمان اسمع آرائهم. وإلى لقاء قريب بفيديو جديد إن شاء الله تعالى. تحياتي لكم جميع، سلام.